كانوا قاعدين بيطلعوا في الزقب عشان الزقب إن شاء الله في وادي رم. عاملين خبيز هسه، عاملين قصة هاي مخصوص عشان بعد اذنك يا شباب. ما شاء الله، لا حول ولا قوة الا بالله. تفضل. ما شاء الله. بس يا شباب مش اكتر من كده. الله ما شاء الله. يسلموا يسلموا. والله شنو هذا؟ لا اله الا الله. بسم الله بسم الله يا الله. لا توقعوا. يلا شيتوا كل واحد ياخذ دجاجة. انا عندي بالدار. هي جوقة الزقب، هي الزقب.